السلام عليكم معشر ليزيكونوميست. كنا خدمنا في الشابيتر في الفيديو الاول لا نوسيون ديال الثروة. اشنا هو الثروة، اش كيعني وكيفاش دار هاد الثروة هذا. دابا عندنا هنا لي ديسيبلين دو دروا، دو ديسيبلين دو دروا. شنو هما الحوايج اللي داخلين كيدخلوا في الاطار ديال الثروة، كيتقراو على الثروة، لي ديسيبلين ديالو. Le droit englobe un champ très étendu de disciplines فيه بزاف ديال المجالات plus ou moins proches قرابين لبعضياتهم qui permettent d'appréhender la complexité et la grande diversité de ce domaine اللي كيسمحوا لينا باش نفهموا شويه هاد التعقيدات والتنوع اللي كاين في هاد الدومين ديال الثروه. شنو هما هاد لي ديسيبلين اللي عندنا اللي في الثروه؟ il s'agit de l'histoire du droit، التاريخ، de la philosophie du droit، الفلسفه ديال القانون، لا سوسيولوجي دو دروا، الحالة الاجتماعية ولا علم الاجتماع ديال القانون، دو لا تيوري جينيرال دو دروا، والنظرية العامة ديال هذا القانون هذا. أول حاجة عندنا l'histoire du droit. La discipline de l'histoire du droit est une discipline ayant pour objet l'étude du droit et de son évolution. هاد لا ديسيبلين ديال ليستوار ديال الدروة الهدف ديالها هو كدير واحد الدراسة ديال التطور ديال هاد الدروة هذا، كيفاش كان وكيفاش كيتطور مع الوقت. Il faut noter que l'histoire du droit recouvre partiellement d'autres champs disciplinaires. خصنا نعرفوا بأن التاريخ ديال القانون راه داخل فيه واحد شوية شي مجالات أخرين، كوم ليستوار دي سوسيتي، فحال التاريخ ديال المجتمعات، حيت القانون كيكون عنده واحد الصلة مع التاريخ ديال المجتمعات. ما حد المجتمع غادي وكيتطور والدروة حتى هو كيتطور معاه. إلا لاحظنا ولا شفنا مثلا المغرب ولا واحد الدولة أخرى، القانون اللي كان عندها شحال هادي في الثمانينات ولا في السبعينات ماشي هو اللي كاين دابا. يعني هذا القانون كيتطور مع المجتمعات، مع التطور ديال المجتمعات. et qu'elle s'est développée parallèlement à l'histoire des idées et à la sociologie du droit. Elle repose aussi sur l'étude des sources juridiques anciennes. في هذه القضية ديال التاريخ ديال الدروة كنديرو الدراسة أيضا ديال هادوك لي سورس، المنابع، منين جبنا داك القوانين الأولى، منين جبنا المنبع ديالها. et sur des textes relatifs à la notion même de droit ou de justice. و les textes والنصوص اللي كيدويو على الدروة وعلى العدالة. Elle étudie aussi les différents courants du droit. هاد التاريخ ديال الدروة ديال القانون كيدير الدراسة أيضا ديال هادوك التيارات ديال الدروة، حيت في الدروة حتى هو فيه القانون، حتى هو فيه بزاف ديال التيارات. الله أكبر. هاد لا ديسيبلين ديال ليستوار دو دروا، التاريخ ديال القانون، كدير دراسة أيضا ديال التيارات ديال القانون، حيت القانون حتى هو فيه تيارات. كاين واحد التيار اللي كل تيار كيفاش كيشوف القانون من وجهة النظر ديالو، اي لور سورس فيلوزوفيك، والمصادر الفلسفية ديال هاد التيارات هادو. Il permet également de suivre l'évolution historique des différents systèmes juridiques. كيشوف أيضا هذاك التطور التاريخي ديال الأنظمة القضائية. Dans ce même registre, le droit comparé serait aussi très utile dans l'étude du droit, car il permet d'opérer une comparaison entre les différents systèmes juridiques. وأيضا كيدير المقارنة ما بين لي سيستيم جوريديك. لا ديسيبلين الثانية كاينة لا تيوري جينيرال دو دروا. Elle a pour
objet de saisir dans le champ des possibles. الهدف ديالها في إطار possible اللي هو ممكن le phénomène juridique tel qu'il est. هذاك الفينومين القضائي كما هو par l'étude de la raison d'être de ses finalités. علاش دار هذا الفينومين جوريديك وشنا هما الأهداف ديالو de ses concepts fondamentaux هذوك الحوايج القانونيين ديالو de sa mise en œuvre وهذاك التطبيق ديالو de ses instruments الوسائل اللي كيعتمد عليهم باش يدار هذاك الدروة de ses méthodes الطرق ديالو de ses modes d'application والطرق باش يتابليكا باش كيتطبق. C'est une tentative de recherche méthodique. هذه واحد tentative واحد المحاولة ديال واحد البحث اللي هو ميثوديك. كنبقاو غاديين با ا با وكنفهمو هاد لا تيوري جينيرال دو دروا او دولا دي بارتيكولاريتي. كان زعما فوق من داك لي بارتيكولاريتي اللي هما قلال كنشوفو داكشي اللي جينيرال دي مود دو ريزونمون et des mécanismes intertemporels et universels du pourquoi et du comment de la pensée juridique. كنشوفو شي حاجة اللي هي au delà ديال les particularités شي حاجة اللي هي جينيرال الريزونمون و لي ميكانيزم هذاك الفلسفة و داك لي ميكانيزم اللي كيجاوبوا لينا على لو بوركوا كيفاش اي دو كومون وعلاش كيفاش وعلاش ديال هذيك الافكار القضائيه. هاد لا ديسيبلين ديال لا تيولوجي جينيرال دو دروا كتشوف لنا هاد الحوايج هادو. من بعد عندنا لا فيلوزوفي دو دروا. لا فيلوزوفي دو دروا اناليز لي كيسيون فوندامونتال ريلاتيف او دروا. كتجاوب لينا كدير لاناليز ديال الاسئله الاساسيه ديال الدروا. باغ اكزومبل على سبيل المثال كيسكو لو دروا شنو هو لو دروا كيسكو لو جوست شنو هو اللي صحيح كاين لو رابور اونتر دروا اي جوستيس شنو هو القاسم المشترك الا بغينا نقولوا ما بين القانون ولا الحق والعداله كومون ناس لا نورم دو دروا كيفاش كيداروا هذوك القوانين ديال الدروا كيل سون لي تكنيك دانتربريتاسيون دو دروا كيفاش حنايا كنفسروا شنو هما لي تكنيك اللي كنعتمدوا عليهم باش نفسروا الدروا. واخر ديسيبلين عندنا هي لا سوسيولوجي دو دروا و سوسيولوجي جوريديك. هاد لا برانش دو لا سوسيولوجي étudie les phénomènes juridiques en prêtant attention aux pratiques effectives des acteurs du champ juridique. كدير الدراسة ديال les phénomènes juridiques en prêtant attention aux pratiques effectives. كدير واحد العين على داك لي براتيك داك الممارسات اللي كيداروا من طرف هذوك الفاعلين اللي كيكونوا في الحقل القضائي et non simplement au texte réglementaire. ماشي غير على لي تكست اللي كدير لهم ليتود حتى لي زاكتور اللي داخلين في هذاك الحقل القضائي. Cette discipline entretient des rapports complexes. هاد لا ديسيبلين عندها واحد لي رابور اللي هما معقدين شويه avec le droit d'une part et la théorie ou science du droit. عندها واحد الرابور كومبلكس مع لا تيوري ولا سيونس ديال الدروا. سالينا هاد لي ديسيبلين ديال الدروا لي فيديو اللي جايين ان شاء الله غادي نخدمو. هذا هو البلان ديالهم. عندنا في لا بروميير بارتي لا نوسيون دو لا ريغل دو دروا فيها شابيتر 1 في اوبجي دو لا ريغل دو دروا و لي فوندمون دو لا ريغل دو دروا. و لا دوزيام بارتي عندنا لي سورس de la règle de droit, les sources, chapitre 1, les sources traditionnelles, ou chapitre 2, les sources modernes.
كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي خدمنا اليوم. هو الدروة خاص تحفظوا شويه ياك، وتفهموا بزاف باش يمكن لك تجاوب نهار ليكزام مزيان. خاصك تحفظوا شويه وتفهموا مزيان باش يمكن لك تجاوب واحد الاجابه اللي تكون هي ان شاء الله تكون صحيحه. الى ذلك الوقت ديال الفيديو الجاي ان شاء الله، كنتمنى لكم التوفيق. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.